التنويع في الأكل للعصافير بين الحبوب وبين الخضروات وبين الفواكه شيء مهم وضروري جدا لتحقيق التمثيل الغذائي للعصفور لتلبية احتياجات جسمه بالفيتامينات والبروتينات والمعادن المهمة لبناء جسمه. وعدم التمثيل الغذائي للطير وتلبية احتياجات جسمه مش بيأثر على الطير على المدى القصير، بيأثر على صحة الطير على المدى البعيد. فلازم تهتم لطيورك بالتنويع بين الحبوب والفواكه والخضروات.